لو
Hana
خبر لي ربي ما تقدم وما تأخر
زادني الباقي بجاه الآخر ما خادني لشكر الأواخر نعمني النعم لشكور بمجمع سوى سرور جميل مدي لا يسار بسرار شبرا وجارا لنبي البسرى إلى النبي وجدت ما خلق وخار باب جهنم ومن خلقا خذ إلى المختار ما قد فتى باب الجنان وإلينا فتى رديت عمن جاد لي بكوني أكن بحوب خديم خير الكون وجعل القرآن من الله وخاد لي خير الورى تلاوة حديث خير الخلق لي أنيس مولى كتاب من هو الأنيس جاد لي الوهاب بالتناجي وتعالى خير من يناجي هاي في القرآن الكتاب راديا منزل ربي عني ما ينتسل صلى على سيدنا محمد مسلما عليه خير سمد جاد الإرجاد حب المنافي مستغنيا به عن المدابي ما هو يأتي من أماني النفاق بالمنتقى الذي جميع خبير من الفرداء على الذي قيل فات الفرداء تعب فادي بتوجه جسار خيري فيما كتبت وجزاء توجهت لابن الجميل تاريخ الباقي بلا خمال ملك من قبل عن الملوك به وبالماء عن سلوك بل بالله ولله وسبي مد لي الباقي الجميل مددا بالمصطفى الذي لساني صددا نبينا احمد سائل الله في كفاننا وترك لنا جبت الله منساق كل الغلام وخاد لي ما كل مرام من علي بالمنال منان وبالنبي تسولي الجنان من علي بالصفاء الديان وبالنبي فاخر العشان حرام وحملائلي قد ولد بجاه معين ولا وخجلت أمنا وخير العالمين أخرجت مني ويوم بنفسي وهي خرجت نزامك إلي سرا كليتي كفنسا وسرا عبادتي تميد ربي وسنا على الذي ساق لخيري وسنا تسلم من جل عن المسار على
سبحان من إلى الجنان عاصما كل يتيم تبي معتصما سبحان من إلى الجنان عاصما كل يتيم تبي معتصما خليل بالله ما نبي إلى الجنان بالمنى والمنى يؤتي إليك اليوم فأقبل المتاع وليقم بحمد وجهك الكتاب علي من الدهر بالصفاء والجهل بسوء عن صفاء خذ على بالأصفياء كالأولياء والعلماء والناس من الأولياء لك ختابي ومساة الرسل المنتقى سيدني بحرمة النبي علما ولا توجه جاتي سلما علمني اللهم علما لم يرى خط لخيري ولخيري لم يرى خذ لي كسب الأولياء وخذ لي علم سواه وبغوث جدري تفضل علي بسادة كتاب محمد سواه نسخا وإنه بخير لم ينسخا نبينا كتابه خدم ما خبره وخيره خدمنا تسليم من جلانا للولد على ابن عبد الله أفضل الولد أرسل من نشره كفنا محمدا وخطفنا مجان فارق سلامة وسلمان على الذي تقدم خبر لما نافوس بسلام الابتدام نورا بالكرام والكتام نافوس بسلام الابتدام نورا بالكرام والكتام وجهت وجهي لمن للديا وعبدايا لوالديا وجهت وجهي لمن للديا وعبدايا لوالديا وجهت وجهي بالحمد ساقبة من فتاي وحمدي سلم على خير الورى محمد وآله وصحبه يا سمدي صل عليه بسلام وقل لوالدي والمقوف كفل يا من أباني بالمنى فالكفوان أبي وأمي بالذي تقديما نجديما من الأساب والنساء المصطفى ومن يليس انتشار اطلبوا خير صلاة بسلام بآله ومن معه فرمنا
لك توجهت منك قصرما وخرديت عنك وكل منهما سعادا دائمة يا من إعادا نجي ما يا قابل المتاب في الخطر والقيام من عتاب سلم من الأوجال في نصر ونصر ومن إخجال ارحم مع ربك ما قد ربيا ليسقي الإمام الأنبياء نبيك الهادي المراد محمد صل عليه سلام سندي بجاه العظيم سيدي التيا واغفر به لي ولوالدي وجل والدي خير مغفرة وخير إسعاد وخير تبشيرا ارحمهما في القبر والخيام والنصر والحصر وسد خيام لهم قيام كل ليل بسور ونجني من الخوان والخور دعوتك اللهم يا مجيب بجاه يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بقريب ومجيب سميا يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بقريب ومجيب سميا هب لي أبي وهب لي أمي سرمدا مغفرة ورحمة بعمدا صد صلاة للنبي بسلام بآله والأمام يا سلام نقي سيفتينا من كل ما يجر ضيفا منه وسلما أجب بجاه المصطفى وسليا عليه بالتسليم واذكر يا أجب بجاه المصطفى وسليا عليه بالتسليم واذكر يا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم